السلام عليكم بنوتات، ça va؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير؟ كتقولوا فين غبرت اختي؟ غا مع الوقت وصافي. البنات، جيت لكم بواحد فيديو جديد، vlog جديد. كتقولي حياة فينك؟ من الطاكسي غادي يبان لكم انا البنات في الصويره. هنا اختي بلا ما تبداو تميقوا، خلاوهم مواليها. هنا قبل ما ندير الحجاب. هذا الفيديو كان عندي قديم البنات، كنت مشيت في البداية ديال الصيف، باقي ما بداش الصيف نيت. كنا مشينا للصويره انا والوالد ديالي، كنا مشينا واحد الزيارة la famille ديالو، جيت النواحي ديال الصويره، العروبية ديالهم. وكنا في التفتاش، وهو صافي ما بغيتش انا نضيع النهار كامل تما. طلعت انا وولدي امير، كشفتو هنا راه بالبلدي والجلابه، واخا تسافر ماشي ديال الجلابه الصراحه، ولكن حيت كنت جاية مع الوالد، المهم كنا جايين بلدي وكنا معروضين. جيت انا وامير، هانتوما كتشوفوني هنا، حطنا الطاكسي في الساحه، غادي ندخلوا للمدينة القديمه. بدينا بها هي الاولى، وانا جاية اختكم كتسول مول الطاكسي اللي لقيتو كنسول باش نعرف شنو هما البلايص اللي خصني نمشي لهم، شنو هما البلايص اللي خصني نشوف في الصويره. كنت صويره مشيت لها وانا صغيره، ما بقيتش عاقله. المهم دابا البنات غادي تشوفوا معايا في هذا الفيديو كاع البلايص او يعني البلايص السياحية اللي خصكم تمشيو الا مشيتو لمدينة الصويره، فين خصكم تمشيو. المهم البنات، ما نقولش لكم مدينة زوينة غزاله، عرفتي ما شاء الله، زعما معمرينها القور، مستافدين منها القور اكثر منا بزاف، ولكن هي رائعة وكتستحق انكم تمشيو ليها. انا ولدي امير غادي كنتساراو كندخلوا هنايا، خدينا هكا شوية les souvenirs، واخا انا ما كنتش ناوية نتقل لانني انا غاجيه غير في الطاكسي من ال village اللي كنت للصويره. طلعنا ب 30 20 درهم انا وامير، 40 درهم. قلت علاش لا ما ن profiter ش اختي. دخلت طلعت ماشي ديك 11 ورجعنا مع ديك 7، لان ديك 6 7 خصك تكوني في المحطه، لان transport الكار الطاكسي كيسالي. هنا دخلنا للمدينة القديمه، درنا، ودابا جينا لل marché باش نتغداو. ضروري لا جيتي الصويره وما كليتيش الحوت راه ما درتي والو اختي. هنا دخلنا لل marché الشعبي عادي، واحد ال marché الشعبي عادي فيه جميع انواع الحوت، ما نقولش لكم تبارك الله ما شاء الله، كتاخدي اللي بغيتي والعبار اللي بغيتي ومن ما عجبك. والاثمنه انا جاوني بحال ديال كازا عادي، ما كاينه لا زيادة لا والو. وعاوتاني ماشي تسمعوا الصويره تقولوا الثمن ناقص في الحوت، انا جاني بحال كازا هادشي اللي جاني. المهم هنا شفنا الديكورات، واخا اختي ما فهمتش هاد الريوسه، شي وحده تكتب لي في commentaire علاش كيصاوبوا هاد الريوسه ديال مع الحمير ولا البغال وما عرفت شنو كيعلقوهم، انا ما فهمتش علاش. المهم هنا بديت لكم بالصوت المسجل، وهنا غنخلي لكم الصوت ديال الاجواء كيفاش عشناها في ال marché. كاين شي ميكس. شوف هذيك دابا درتي لنا غير الكروفيت وال sole وجوج مير بارك ونص كيلو هذا، حيت ما الدري راه كاع ما غادي ياكل ليا. امير شوف هذيك حيه، شوف هذيك حيه، هاي باش يقلبها. حيه. ماما، واش هذيك كتعض؟ لا ما كتعضش، ها لعب بها. هذا بصح؟ لا ما كتعضش. 70 يا 50 درهم. حنا نشويو شي واحد مزيان. السلام خويا، ما تعطينا الشبكه، الله يعاون. يلا امين، الله يعاون. شنو هو؟ ها في غادي بينا خويا، شتا تابعينو حنايا لا زين. لا لا نكولا كيلا كالا. امور دير cheese علي انا ولدي الشي. يلا زيد طلع. لا. بسم الله، كاينين واقيلا بوحدنا. اوكرافيت. ها غيجيبوا لينا. طلعنا دابا لهاد القهيوه البنات، شوفوا شوفوا شحال زوينة. هنا خدينا الحوت، هانتوما غيبان لكم ال marché من هنا، ها هو ال marché شفتوه لتحت. وطلعنا صراحة اثمنه الدريات مناسبة. دابا انا وامير 50 درهم، هانتوما غتشوفوا شنو غيحطوا لنا فيها. كروفيت، شي كروفيت خدينا 4 كروفيت، خدينا نص كيلو ما بين الميرنا وال sole، وخدينا السردين. هادشي اللي كاين، داكشي علاش. شكرا خويا، الله يحفظك. الله يحفظك ليا. داك اخرى. ها انا وولدي جالسين غنتغداو. coucou، شتي كيبان لك ال marché كنا انا. هانتوما البنوتات، ال marché كيبان لينا من هنا. والحمام كيجي. والحمام والمشاش وكلشي، marché شعبي عادي الصراحة. الحوت بحال كتقضي فيه من كازا، ماما. كاين شي تمام واعر. هبطنا لتحت. حيت قتلونا المشاش. عرفتي المشاش اش داروا لنا الفوق، حنا نهبطوا لتحت هربنا. ياك امير كانت غتعطل. لا، انا بعد خلعتني. بصح المشاش بزاف. واش بيتي ديري؟ لا لا. دابا بحال كديروا في الفران سوي مزيان. الطاجين الفوق. الطاجين. الطاجين اش كيدير داك الطاجين؟ الطاجين كيتسنانا حنا. كلشي هنا ما كيديرش. حلينا في الكروفيط ياك؟ انت اختي الكروفيط كيتشحر، وهذا طويجين ديال اللي بغى الطاجين كديريه ليه. يعطيك الصحة. مرحبا بك. راه بصح زعما هكا احسن من هادوك الفريتات. باقي كاع ما جابوا لنا الحوت. كملتي الفريتات؟ بعد ما كملنا البنات الغدا مشينا خرجنا كملنا الدورة ديالنا وسط المدينة القديمه، وغاديين كنقلبوا على السقاية حيت وانتي غاده يعني هي كاينه وسط المدينه، وغاديين كنتمنظروا في نفس الوقت حتى وصلنا ليها باش هي نكتشفوها. هنا لقينا واحد السيدة كطحن في املو، تبارك الله ما شاء الله، يعني الريحة ديالو ما نقولش لكم. هذا الاركان على حقو طريقو داكشي، يعني bio طبيعي. حاجة كنقلبوا على السقاله غاديين وكنسولوا في الناس، ودابا وصلنا. انا البنات بعدا الكبر بعدا غاديين بال guide، حنا غاديين بلا guide، تعرفوا المغاربة غاديين وكنسولوا. يلاه وصلنا ليها، ايوا نطلعوا نتمنظروا شوية. اموره عيتي؟ هيا. اوف لا امير حشومه. يلا وصلنا كنشمو ريحه البحر. عرفتي البنات الغدا اللي قلت لكم قبيلة كاع ما كملنا السردين، والله الا غنبقى في الطبلة صافي. كاين الحوت الاخر بالي السردين في شكل غا خديتو صافي، يعني هذاك الحوت كفانا. على ريحه، شفتوا ريحه البحر. يلا اجي امورتي، انا ولدي اختي كندور. شفتي كنا غنجيو معنا عمو الساعة خوا بينا دار واحد الدريسه ما جاش معانا. ايوا قلت قربت نجيو نوصلوا الفوق وانا معاكم. حنا الفوق عندك طلع. يلا اجي امير، الا جيتي صويره وما جيتيش هنا كتعني انك ما جيتيش. حنا وصلنا للسقاله. امير انا غنركبك ماما. انا امير باغي يجري يمشي يركب ليا في فين بغيتي تركب؟ الطوموبيله. باش هذيك الطوموبيله نسطي. اختي عمركم خرجتوا سافرتوا نتوما ولدكم؟ ايوا اختي شفتي الظروف ما كانش معنا اديب واسماعيل، حصلنا انا وامير. يلا هو واحد خاوي شفتيه. عرفتي علاش نطلع على البحر؟ اجي نطلع بعدا انا وياك من هنا. اجي هربكمش من هذا المنظر، منظر رائع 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 بدون نقاش. بحر ديال الصبيره البنات، نتوما في بحر ديال الصبيره. والله الا هذا ال vlog درتو غير باش الناس اللي بغاو يجيو بحالي، جاية تالفه ما عارفه راسها فين غاده، ولكن كتسولي الناس يعني كتعرفي. امورتي يا وامورتي فين طلع. سولت بقيت غاده وكنسول شنو هما المناطق السياحية ديال هنا، وحنا مشينا الاول كيف ما شفتوا. اول منطقة هي حيت كان فيا الجوع دخلنا للمدينة القديمة، مشينا لل marché تغدينا بالحوت، ودابا جينا السقاله، ومن بعد غنمشي للمرسى نقلبوا على البلايص. هادشي اللي كاين. قالوا لي كاين واحد مول مسمنه البنات حتى ال goûter مسمنو الحريره با ميلود، قالوا لي واعر حتى هو خصني نمشي عنده. ايوا نتمنظروا بقى انا وامين نستمتعوا. وبقى حبيبي امير دور عندي دور شوش كيلعب. صراحة البنات الجلابه ماشي عملية في السفر، عنكشاتني بزاف، ماشي بحال اللي كنتي لابسه الروميو هكا sportif، عنكشاتني بزاف حيت ما كناش عواله. قلت لكم حنا غاجينا عند الناس وصدقت انا وامير حارقين ندوزو la journée كلها عندهم في الدار. اللهم نجيو. الصويره كيف قلت لكم. امير، coucou امير، تويتو، قول سلام طاطاتي، سلام طوطواتي، قول. الشميشه بزاف، غنبدل نضيضرات، نحيد هادو وندير نضادر الشمس. كاينه الشمس، وشوفوا انا هازه réserve معايا الجاكيطه، ولكن ما غاديش نصحي. واحد الجو رائع رائع. بنوتات، تشمشنا مزيان. شوفوا درت خديت كاسكيطه ديال امير، مضاربة انا وياه عليها، هو والله ما بغى يديرها. المهم شوفوا الدريات، اللي غادي شي واحد شي بلاصة كنتبعو، المهم نكتشفوا من هنا. شوفي حنا ما عرفناش هادشي، كاين هاد الهبيطه كتخرجي منها لهنا. يلا اجي، يلا اموره. ها فين كنا دوري. سالينا من السقاله، دابا غادي نمشيو للمرسى. غنخرجوا من المدينة القديمة البنات وغنشدو شي، قالوا لي تقدري تمشي على رجليك او بسي طاكسي، ونمشيو نكتشفوا المرسى. راكم معايا؟ هلاو، يلا bye. ما يمكنش تجي كيف كيقولوا الله هذا الصويره وما تجيش لهاد الساحه. كاينين دوك الصحراويات كيديروا الراسطه المسائل. دابا حنا غاديين انا و امين déplacé على رجلينا، قال لك المرسى قريبه. ها انت، قال لك وصلوا غير داك السور تما غتلقاو واحد ال marché ندوزو عليه، قريبه المرسى. وحنا غادي على رجلينا واخا الشمس البنات. وصل المرسى، راكم معايا. التليفون قريب يديشارجي ليا، غيديرها بيا. خصني نجلس في شي قهوة نشارجي شوية ونرتاحوا انا وامير، حيت امير عيا. راكم معايا؟ شي ما امين كيغنيو. ما يمكنش تجي الصويره وما تسمعش هاد الموسيقى، يا قناوه يا هادي، ضروري كيكونوا هاد الناس دايرين l'ambiance. ها جات تلقاهم، ما جيت تشوف امين. السلام عليكم. الله يحفظك. ماما صافي عيشتي من لا. عيشتي منه. لا، هذا شمن نوع باش كتصيد؟ Les maquereaux. ها؟ هادي les maquereaux. les maquereaux، كابايلا هي اللي كتجيب لك السرديلات. حيد امير. Les maquereaux. هذا ملح ولا ثلج؟ ثلج. ها هذه مليحة ولا ثلج؟ ملح باش يبقى وقت. والله الا قددتي الحوت. داكشي علاش كيبقى كيبقى زوين بصح. هي متى غتصيدوا بيه دابا؟ قال لي تاخذ جتها ان شاء الله. اي والله يسهل عليكم. في الليل عاش كيصيدوا ولدي؟ علاش؟ ها؟ علاش بالليل كيصيدوا؟ بالليل في كده. امير حدايا، اجي حدايا، اجي حدايا من هنا. شفتي هما قالوا لنا يلاه من لهيه. عرفتي الدريات شاده امير حيت بصح خفت عليه، غفلني ومشى قال لك باغي يطلع الفلوكه. عرفتي الله يستر. شوف. ماما علاش كيصيدوهم بالليل؟ كيهبطوا يصيدوا الحوت هنا. امير راه كيسول. ايوا هذه هي المرسى الدريات. وقف هنا. شفتي دوك الراجل كيقدد داك الحوت، قال لك داروا بحال القديد الطعم باش غادي يصيدوا. البنات الحاجة الزوينة اللي عجبتني، شوفوا ها ال chantier ها البحر، مسافة قريبه، ماشي بحالنا في كازا. ها انتم شوفوا ال chantier البنات، ها انتم. انا غندور الكاميرا، ها هو البحر، يعني حدا حدا، ما كاينش تسخسيخ ولا شي حاجة. ايوا نهبطوا شوية حدا البحر وغنمشيو واحد القهوة. لكم امير عيا، بغيت ناخذ طاكسي، قالوا لي المسافة قريبه، وفعلا يعني راه داك الشيء راه حنا عينا شوية، اما المسافة ما بعيداش بزاف. دغيا يلا اجي خذها. ها هو لاباني، جي نشريو لاباني. لاباني لقيت لي خايبة، لاباني باردة امير. قهوة غزاله، جلسنا حيت عينا بزاف، جلسنا حدا البحر نرتاحوا شوية، ومن وراها غادي نشدو الطاكسي ونمشيو. جينا استرحنا شوية. امير لا ماما. انا وامير. وريتكم واحد البلاصة غزاله في هاد القهوة en face مع البحر، عينا والله ضروني رجليا، واخا ما كاينش الطريق بزاف ولكن عييت صراحه. هانتوما البنات شوفوا بانت على وجهي العيا، حيت النهار كله ديال الطريق وعرفتي والشمس. ايوا هي الصراحة بحال هاد الخريجات كيبغيو يومين ولا 3 ايام الانسان يرتاح شويه. المهم هي القهوة اللي حنا جالسين فيها، ولكن والله الا ارتحيت ملي جلست هكا. امير كيلعب شوية وانا مرتاحه، نديرو القهوة ديالنا ونمشي. هاي واحد السلافه شو درتي الدنيا بال poubelle. شو كدير امير؟ كنشرب. شو سميتها؟ هواي. هواي. إيه. راك محيح. تعرفي صابون كنشرب في الهواي. بالصحة والراحة. هبطنا للبحر شوية، ما نقولش لكم عرفتي راه calme calme، واحد البحر غزال وحق الله. امير عرفتي كنلقاو واحد الحوتات صغيرين البنات. شوفوا انا وياه، شوفوا راه مضاربين كيقلب على الحوت، كنلقاو واحد الحوتات صغيورين. المهم هو كيزقوا الرجيلات شويه. طلبنا هذاك مول الكافي، خليت عنده الجاكيطه والسبادريات وهبطنا، ولكن بحر غزال والله. عرفتي شوفوا راه لا امير غتفزك، لا فزكتي سروالك امير. ما كاينش شي ماء، شوفوا الماء كيفاش زربيه البنات، بحال الوالديه، بحال يعني بحال هكا، احسن من المحمدية عندنا الصراحه، زربيه بزاف لا للمقارنه. حتى البحر خاوي و l'avantage اللي كاين ان ما كاينش الباراسولات، نتوما كتشوفوا ما كيكونوش الباراسولات بزاف. ما عرفت هنا القوار، حيت هنا راه امير رجع من الماء، كاين غير les juifs بزاف والقوار المغاربة راه قلال بزاف بزاف. يعني هنا راه كاينه السياحة الخارجية كثار من الداخل، يعني كاينين الناس بزاف اكثرية قوار. كيف قلت لكم les parasols ما كاينينش، قليلين في القهاوي الفوق. ما عرفتش واش حيت دابا مازال، ما عرفتش واش مازال الحال هذا، ولكن ما كاينينش les parasols. ال parasol كيخسروا المنظر ديال البحر. المهم انا ولدي كنقصروا شويه. امير شوف امير بزاف شي السروال، شفتي؟ allez ديرها بحال هكا. امير جاك الجوع، امير كيدير ال goûter، يلا كول. والو قالك بغا ساندويتش. دابا حنا راه حدا المحطه. ايوا جينا عند هاد السيد، خدا امير ساندويتش، خدات واحد سليفه الحريره، شربوا هاد الحريره ونشدوا الطريق. يلا جلس باش تشد الحريره. يلا. ما كاينش دابا. عاود انت نيت. ركبنا في الطاكسي، باقي لنا جوج بلايص ونتحركوا. ونتحركوا محطة. المحطة فين حنا كاينين؟ انا سوا ولا عارف المحطة فين كاينين حنايا؟ محطة دابا. ياك في المحطة سمعتو؟ يلا غادي نرجعوا المحطة الأخرى. اهم حاجة هي ال retour يكون قبل المغرب، حيت مورا المغرب ما كيبقاوش الطاكسيات، la car لا train، هادشي اللي كاين. لا كامي.